السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يلا نحييهم جميعا، أخباركم إن شاء الله أنكم طيبين. اليوم جايب لكم وأخيرا التاريخ الرسمي من روك ستار بأنفسهم للتحديث القادم إن شاء الله الجراند، اللي راح يكون يوم الثلاثاء القادم اللي هو 11 أغسطس. وهذا الكلام كان قبل عبارة عن تسريبات، والحمد لله الآن تم إثبات هذا التسريب بأنه راح يكون فعليا يوم إن شاء الله الثلاثاء القادم. وللأسف كعادة روك ستار انهم ما يعطونا بيانات بشكل تفصيلي، لازم انه يسووا لك حماس كذا، قال لك مفاجآت ومدري ايش. فللأسف ما اعطونا مثلا صور للسيارات اللي راح يتم اضافتها، ولا اعطونا مثلا اشياء دقيقة عن التحديث. لكن لقيت بعض المعلومات اللي باذن الله راح يتم اضافتها بعد التحديث. الشيء الاول اللي هو انه راح يتم اضافة مهمات جديدة، وايضا راح يتم اضافة 12 سيارة جديدة، من ضمنها سيارات جبال اللي هي السيارات اللي خاصة بطلوع الجبال، وأيضا اللي خاصة بتخطي البحيرات أو تخطي اللي زي ما يقولوا الطرق الوعرة. وايضا راح يتم اضافه سيارات رياضيه وسيارتين فورمولا، يعني شيء جدا رهيب. وايضا راح يتم اضافه مهمات خاصه بالكازينو، وايضا مهمات خاصه باليخت. اليخت هذا اللي مسحوب على امه من زمان، وحنا شارينه ب6 مليون ومدري كم، وفي الاخير ما استفدنا منه اي شيء. فابشركم انه ان شاء الله راح يتم اضافه مهمات خاصه باليخت، ونتمنى انه ان شاء الله تكون هذه المهمات ممتعه ونحلل منها فلوسنا اللي دفعناها على اليخت بدون اي فائده. طيب، ننتقل للخبر اللي بعده، اللي هو ايضا راح يتم اصلاح بعض المشاكل، وهذا الشيء ذكروه بشكل رسمي انه راح يتم اصلاح اخطاء ومشاكل داخل اللعبه. وان شاء الله انه هذه الاخطاء تكون من ضمن الاخطاء اللي ذكرتها لكم في مقطع التسريبات اللي قبل كم يوم، او قبل اسبوع تقريبا، ذكرت لكم اصلاحات والى اخره. ان شاء الله، وانا اتمنى انه تكون هذه الاصلاحات اللي راح يتم تطبيقها، لانه هي اللي نعاني منها غالبا. مو يروح يصلحوا لك شيء يعاني منه 2 3 في اللعبة بس، يصلحوا أشياء فعلا يعاني منها عدد جدا كبير من لاعبين اللعبة. وايضا ذكروا انه المكافآت والى اخره راح تستمر ان شاء الله، وايضا التحديثات اللي كل خميس. لكن اتوقع انه راح ترجع التحديثات هذه كل ثلاثاء، بحكم ان التحديث راح يكون يوم الثلاثاء. يعني كل ثلاثاء راح تضاف معنا سيارة جديدة، وراح يتغير مكان سباق الوقت، وراح تضاف الخصومات والى اخره بدلا من يوم الخميس. وهذا الشيء مو اكيد، لكن دائما روك ستار اذا نزلوا تحديث الجراند وكان يوم خميس، يخلوا بعد كذا التحديثات الأسبوعية تكون يوم الخميس. وإذا كان التحديث يوم ثلاثاء فيخلوا التحديثات اليومية والأسبوعية تكون يوم الثلاثاء. إن شاء الله ما طولت عليكم، أعطيتكم المعلومات هذه بشكل مختصر. الله يوفقنا وإياكم جميعا. شكرا لكم، ترقبوا قريبا إن شاء الله. السلام عليكم.